عم السلام عليكم. علاء الحسين انت مو زامطت؟ عم عد زود العب وياك بال5 العصر، بال4:30 العب، بال5 العصر العب، انت طالب انت وعباس الجابر. قولوا صارت عندي زوج حفاي الصلم، لان واقفات عليكم يوم الزامط. هذا فحل صفراوي اسلم حافي، لان حفاي الصلم. شوف قدامكم حفاي الصلم. عندي زود، اذا عاكم زود قولوا صارت بال5 العصر، بال5 العصر، بال4:30 يوم الزامط. انت لا مدرجين ولا هاي شدرة، لا ستوت ولا دراجة، وبالشغل حاليا شدرة بس العصر اجيب. قولوا صارت، اذا عكم حفاي لا تجيب لي كلش، اذا عكم حفاي قولوا صارت. يوم الزامط حاط لك حبش، حاط لك حبش على سيد علاج وعباس الجابر. صار لك طورك صار لنا 6 سنوات عندك، من 7 سنوات هيك تماغل واحد. وانا جبت العام حفاي صرم جد.